بقيتو مزيان، كنتمنى تكونوا على خير وبخير وبصحه جيده ان شاء الله، وباي حاجه كتمناوها في هذا النهار. المهم شويه البرد هذا الصباح، مع دابا دخلت في الطوموبيل، واو راني مازال جامده ما سخنت الطوموبيل. المهم كي بقيتو مزيان كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. دابا غادي الصباح حتى غنمشي نضرب واحد الدويره في اكسيون. يلا تمشيو معايا لاكسيون نشوف شنو كاين الجديد، وبغيت نشري شي خريبيقات من اكسيون، وباغا نمشي نشوف بابي با. نورمالمون كنت باغا نشري في لو ميرلون في ديجون، ولكن غنشوف هنايا في بريكو مارشي، وغنشوف في 4 ميغ في المهم اللي حداي. وانا ما بانتليش ديك الساعه شي حاجه، عاد نمشي ان شاء الله لديجون نشوف في لو ميرلون. قالوا لي تما الموديلات زوينين. المهم نمشي نشري شي خريبيقات من اكسيون، نديكم معايا ندورو في اكسيون. يلا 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 بينا الاكسيون، المساند الرسمي اللي فيه كلشي رخيص. نمشيو لاكسيون. نخلي هكا التليفون، نخلي معكم هكا التليفون. البرد قارس تحت المدارس في شهر مارس. كنا كنقولوا غير كيقولوا في شهر مارس كيكون البرد. مارس هو البرد، يعني كيما كنا نقولوا شحال هادي البرد قارس تحت المدارس في شهر مارس. يلا يلا نمشيو بالاكسيون. قولي بركه من الحماق. انا وصلت للاكسيون. يلا ندخلوا كاملين نشوفوا شنو كاين جديد اللي عندهم. هادي شوف هادي اللي بغا يدير فيها الزيت زوينه، بوطي فيها لويل الفينيغر زوينه هادي. قرعه جاتني صغيره، قرعه جاتني صغيره. هادو ديال الكيسان. هادو زوينين، هادو الغونجمون ديال الطباصل. وقيلا غنديهم على حسب بلاكارات. هانتو بلاطويات بلاطو. هذا كيتعلقو. هادي شحال زوينه. هادو نشوفو هادو بونبونيير زوينين. يعني شنو كاين؟ هادي بونبونيير كبيرة زوينة، غروند بونبونيير. لقيت عاوتاني زرق زوينين. هاد شحال زوين.
شفتي هذا زوينين. انتو كاين هذا celui-là. Tu veux celui-là? Ça c'est le recharge. شريت خريبيقات وشريت واحد هادو د المكياج غادي نجرب معكم ارخص ما كاين في السوق، غنديرهم معكم تشوفوا. اول مره غادي نجربهم حتى انا. شريت هاد لي رونجمون هذا، شريت هاد لونوط هذا مره باش نبقى ندير. لا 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 اجي تيكيت كاس باش نشوف كل حاجه بالثمن ديالها. هربت لي تيكيت كاس مع البحث. شريت هاد لي طورشون زوينين. المهم حتى نوصل للدار نوريكم التقديه اللي خديت من اكسيون. ما خديت شي حاجه بزاف، المهم غير اللي جي بوزوان وصافي. يلا نمشي بعدا ندير لي كورس واقيلا. نقول نحيت واحد شويه نتنفس. المهم صافي خرجت من اكسيون. راها غنمشي دابا ندير واقيلا لي كورس، لان كما قلت لكم خصني شويه ديال القرفه. حيتاش درت كي سميتها البسطيله، خصني ضروري القرفه. نمشي ندوز دابا لالدي ولا اوشون، لان هنا كاين غير اوشون الدي. المهم ندوز الدي هي الاولى نشوف فيها القرفه ونشري كذلك الماء. ايوا صافي يلا خليكم معايا تنمشي للدار ونشارك معكم المشتريات ديالي الاكسيون، نوريكم المكياج نجربوه معكم في شي فيديو. حيدوا هذا الماسك، طلع لي في راسي هذا الماسك. المهم ايوا من بعد ما كما يقولوا ضيعنا الفلوس وخسرنا الفلوس وخسرنا الجيب، حنا راجعين بحالنا للدار. هذه شحال دابا الساعه شي الوحده واقيلا، عاد غنمشي ندير الغدا. من خرجت الصباح وانايا لبرا، مشيت لاكسيون، مشيت لاوشون، مشيت لالدي، درت لي كورس في الدي، درت لي كورس كذلك في اوشون لان كاين شي حوايج ما لقيتهمش في الدي. وشريت في اوشون دايرين واحد لي بروموسيون ديال لي زوغيي زوينين، 2 اوغيي ب 10 اورو مزيونين. المهم هادشي اللي كاين، ابار ما كاينش شي حاجه زعما سبيسيال، فقط الماكله وصافي. واصلا هادو الشغل اللي مشيت له كاع ما فيه حلال، كاع ما فيه لي برودوي حلال. ايوا صافي دابا غنمشيو للدار اون فالي على ميزون، ومن بعد غادي نصور معاكم شنو المشتريات ديالي شريت من اكسيون. شريت هادي باش ندير لورغانيزاسيون، نعلقها هادي في الكوزينه. غنبقى ندير هنايا مع هنا لاندي ماردي ميركودي جودي فوندردي سامدي ديمونش. غنبقى نعلق، نبقى نكتب كي سميتو لي غوب لي منيو ديالي، وهنا نبقى نكتب مثلا الحاجه اللي ناقصاني باش في لا فان د لا سيمين نبقى ندير. المهم جو في مورغانيزي ان بتي بو، يعني نحاول انني نبقى نتورغانيزا ونكتب ونوريكم شنو شريت من. المهم هادو غير لي كورس ديال هادو ديال اكسيون، وهادو لي كورس ديال اوشون. شنو شي حاجه اوشون زعما شريت نوريها لكم، بلاتي نوريكم شنو شريت. الماكله وداكشي. وشريت هادو ديال الايسانس غنشاركهم حتى هما معكم. هذا ديال الايسانس شنو الهايلايتر باليت، وهذا حتى هو كذلك غنشاركو معكم ديال ماسكارا ديال اكستريم فوليوم كورلي، يعني كدير. المهم غنشارك معكم هذه حتى هي غنديروها، نديرو الراي ديالي فيها اول مره حتى هي غادي نجربها. شنو شريت كذلك من اوشون. من اوشون كذلك شريت هاد لي 2 زوغيات اوريي سي با اوريات 2 زوغيي 100% بلوميت دو كانار. مهم كوتون 30% 50 على 70 سنتيم ميد ان فرانس. المهم هادو بجوج لي 2 9.99 اورو. المهم 10 اورو بجوج، يعني بحال لي 5 هاد لي زوغيي جوج من اكسيون. كذلك شنو شريت من اكسيون؟ شريت هاد المكياج الموان شير في السوق. عمري ما جربت هاد المكياج ديال اكسيون، جامي. ما شريتش لو فون دو طون حيت ما لقيتوش. بغيت ندير لكم واحد فيديو توتوريال ديال هاد لي برودوي ديال المكياج ديال اكسيون. المهم هاد المكياج د اكسيون ميم با واقيلا 10 اورو لو توتال 10 اورو. المهم لو موان شير غادي نجربو.
لو موان شير ديال المكياج. ونشوفوا ديال اكسيون. المهم جامي انا شريت المكياج ديال اكسيون وديجا ما لقيتش لو فون دو تان تا هو باش نجربو معكم، ولكن شريت غير هادو غنجربو معكم ونعطيكم رايي فيهم ديال اكسيون. شنو واحد اخر كذلك شريت من اكسيون، شريت هادو كذلك، هادو تا هما مزيونين انورو شي حاجه تا هما معاهم. شريت هاد لي رونجمون، هاد لي بتي رونجمون هانتوما باش غندير فيهم العطريه، واحد العطريات اللي بحال هذيك الخريبقات ديال الحلوى. بزاف ديال الخريبقات غنحتاجهم ونديرهم في المجر. المهم يغونجيو لي هاد البتي رونجمون كتحشيهم هكا عندهم ديالهم هكا، هذا بتي رونجمون ونديروه في المجر باش يجمع لي ديك الخرابق كاملين اللي عندي في القراعي وهذاك. شريت هادو لي لانجيت كذلك موان شير في اكسيون. هذا تا هو غلوس تا هو باش نجربو معكم ديال اكسيون. هذا زوين، هذا ديال هاد الفينيغر ديال ميناجي غزال، هذا جربوه مزيون، فيه البارفان مونت مزيون، فيه ديال النعناع، ريحه النعناع، جربوه مزيون. ديجا جربتو والقطيطه خلاص حتى هي كتلعب هي كتشوف شنو عندي. هذا شريتو على حساب الماشين ديال الكافي باش نحيد الكالكير. هذا اول مره كنشريه، كنت كنشري واحد اخر ما لقيتش هذاك اللي كنشري من اكسيون، شريت هذا نجربو. حتى هذا الماسك هذا شريتو نجرب ديال الكولاجين. المهم نجربو مع هذا باش ندير لكم هذا التوتوريال ديال هذاك. وشريت هاد كنشم واحد الريحه بحال ديال واقيلا هاد الفينيغ خرج شويه. فينيغ، ريحه الفينيغ. المهم هادشي التوتال كاع من اكسيون كان 35 اورو. شتي هرق شويه، تهرق هنا شويه يمكن. شريت هادو 5 اورو، 5 اورو فاصله 69 ولا كدا 60. المهم هنا 8 ديال المنيدلات في الازرق. المهم على حساب لا كويزين 8. راكم عارفين كنتحتاجوا باش نمسحوا المعان، كيتحتاجوا اليدين وداكشي. المهم كانوا با شير في اكسيون. هادو شريتهم في اكسيون. شريت كذلك شوفوا القطه، شوفوا كل ما نجيب شي حاجه تجي تدخل. اش كديري تما؟ اجي لهنا، يلا نديوك في الصويك. شريت شنو؟ شريت عاوتاني هاد البلانير. المهم هذا تا هو باش نبقى نكتب فيه داكشي. المهم هذا غيتحتاج، هذا غنحتاجو مع هذا باش نبقى نتورغانيزا شويه، نحاول نتورغانيزا ونوريكم. هذاك انا بالنسبه لي ليست اللي غنبقى ندير مثلا الميناج وهذاك واي حاجه درتها غادي نكوشيها. المهم انا غادي نحاول نتورغانيزا شويه وغادي نعطيكم كيفاش. المهم هنايا المهم اي حاجه غادي نصاوبها مع دابا الخدمه، راني خدامه مع الدار مع هذاك. كنحاول انني باش ندير شي شويه ديال الترتيب في الحياه اليوميه ديالي. هذاك الشيء علاش شريت هذه وهذه باش نصاوبهم. نحاول المهم نبقى ندير المنيو ديال الماكله ديال السيمانه كامله، والحاجه اللي ناقصاني نبقى نكتبها باش نبقى عاقله. هادشي اللي كاين. المهم هادشي اللي شريت من اكسيون. وشريت واحد دو رونجمون راهما نوريهم لكم. هادو رونجمون انا غنحتاجهم في عرفتي فين غنديرهم. هاد البوكس هادو غنديرهم تحت لابابو باش نجمع داكشي كلشي اللي عندي تحت لابابو القراعي. هما جايين بحال هاد الشكل هكا مزيونين. المهم يجمعوا جايين ترونسبارون. صافي هادشي اللي شريت من اكسيون. ونتمنى مهم عادي ماشي شي حاجه، المهم شي حاجه تكون فادتكم وراني صورت لكم في اكسيون. وهادشي اللي كاين. يلا خليكم مع الفيديو. بيان سور تا الورد ما نساوش الورد. شريت الورد من الدي كان ب 2 اورو، كان 2 اورو فاصله شي حاجه. فاش كنلقاه باشير كنشري ضروري نديرو في الفاس. الحاجه غنصب هاد الصباع ديال هاد لاوط. غندوز الحاجه الثانيه غنشارك معكم واحد لاصوب ديال هاد اش كيقولوا له هذا العدس
هاد العدس كوغاي، يعني بحال اللي حمراء كوغاي، كتجي زوينه هاد لاصوب ديال هاد العدس هادي. قلت لكم غنحتاجو بوارو، بغيتو ديروا البصله ديروها، المعدنوس، خيزو وكي سميتو، وهذا ديك العدس اللي قلت لكم، هاد العدس كوغاي كتجي لاصوب ديالها زوينه. بالنسبه لهذا كندير شويه د الملحه، سكينجبير كما العاده، شويه الزيت، ورقه ديال سيدنا موسى وصافي. هاد هما اللي غادي ندير، وشويه الخرقوم فقط. هادشي اللي غادي ندير. بغيتو تزيدوا في الاخر الكريم ولا الفرماج باش طحنوها زيدوها، ما كاينش شي مشكل. صافي هذه الصوبه اللي غادي نديروها. خليكم معايا غنوجدها كذلك في الترموميكس. شنو حاجه واحده اخرى، المهم الصوبه سهله مهله، هذه خاصه بالناس ديال جرثومه المعده. يلا خليكم مع لا سوب ديالي. المهم هنا غنديرو حتى الثومه ونديرو تويمه، نسيت ما وريتها لكمش. هنا درنا ديك الخضره ديالنا ودرنا عليها الزيت، غنخليها تقلى شويه في الزيت وعاد ندير العطريه ونزيد ديك الساعات هاد العدس ديالنا. كتجي زوينه هاد العدس. المهم هذا العدس ديالنا انا غسلته وغادي نديرو هنا بعد ما قلينا. المهم غنديروها نتوما كما كتشوفوا ونخليهم يطيبوا مع العطريه ورقه سيدنا موسى. المهم هادشي اللي كندير انا. بغيت نتوما ضروري تزيدوا البزار زيدوه. ها هي الصوبه ديالنا ديال العديسه، كتجي زوينه وبصحتكم وراحتكم مشاهدكم. هذه هي دابا العشاء ديالي، هذا هو عشايا اللي غادي نتعشى به. كنصح بعدا الناس اللي كيعانيو بالمعده وجرثومه المعده وداكشي يديروها، زوينه خفيفه وسهله في الهضم.